السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الجابري بيقول عمر السامعين طول عنوان القصيدة أحرار الحرية. من هم أحرار الحرية؟ هم من قدموا الشهداء بعهد المجرم بشار الأسد وأعوانه من كل الطوائف، مش بس علوي، معه شيعي وسني ودرزي وكل مكون سوري. طبعا أهل السنة هم من قدموا المليون شهيد من كل المحافظات، وبقيادة المحرر الرئيس الزعيم البطل أحمد أبو محمد الشرع، فله التحية وكل من والاه بإخلاص. وأنا مغترب، أحيي المغتربين من أهل الفزع الحواري من فلاحين وبدو، أحيي المعزب الكريم الشهم رياض أحمد قرقماس، وأخوتي أسامة أبو محمد وعبد الوهاب أبو محمد، وتحية لوالدهم الحاج أبو فياض له العوافي، وكل أولاده أبو باسل وأبو أحمد وكل كريم من أم المياذن، مع تحياتي لكل من حضر في هذه السهرة الطيبة. أحيي بها الطبيب أبو عمر قويدر من قبيلة النعيم من جاسم، من أهل الكرم والطيب، وأسلم على الجباوية نسايبنا في جاسم أو بالوطن العربي. وحي كل حوراني شم أينما حل، مع تحياتي للحضور، وأخص بالذكر أبو محمد الشنور من الكرك الشرقي. ألف تحية لمهندس الكهرباء أبو محمد من قبيلة النعيم، مع سلام لكل النعيم، وأخص بالذكر نسايبنا الميرات. وحي أبو علي عبد الله قرقماس، وحي أحمد قرقماس، وأحيي أحبابي بحايل في أولهم الدكتور الأطفال المشهور موفق المسالمة أبو محمد حفظه الله ورعاه من درعا البلد، طبعا دكتورنا. وأحيي دكتور الأسنان وحيد تركي بجبوج الفارس الحر، وأحيي كل معارفي بحايل، منهم عمر أبو قصي قرقماس، أبو خالد قرقماس، أبو عبد الله الشنور، وحي مهندسنا أبو منيب الجوابره بجدة، وحي أبو مقبل عواد لبش في تابوك، كل أصدقائي ومعارفي في تابوك الحوارنة وكل السوريين، وحي السعوديين، كل معارفي كل أحبابي وكل الأخوة العرب. الجابري بيقول عمر السامعين يطول. جيتكم أحيي النشامة، جيتكم أحيي النشامة وكل الحضور. أنتم نشوف درعا اللي ترفع الراس، حوران أم البيارق والمليحي والقدور، يا ماسكة العدة والله من المركاس. أم السنابل اللي تسعد البشر والطيور، يا محلى روابيها، يا محلى بها الأعراس، يا محلى درعا بها والله كل مشهور، على المراجل والشهادة والنوماس، يلبوا النخوة ما يسكتوا، يرفع الجور فوارس تحت قدامهم العدا تنداس، بها أهل الصلاح الشيوخ والحر الغيور، ولاد الأصول لهم بالعروبة أساس، درعوا مدنها الشبل فيها كما السنيور، فوق الشجاع الملائكة لها حراس، لعيونهم تزهر الأرض وتفوح بعطور، مرمى الشهداء واللي على الراس ينباس، مرمى الشهداء واللي على الراس ينباس. الرئيس اللي لسوريا مجاهد ودكتور، طير الأسد وعلى رقاب ربعه داس، خلى الفلول مطوزة ومتخبية بجحور، واللي عاد البطل يا وقعة الفرناس، عنده عصايب حمر كعقبان الطيور، مراجل النصر مثقة انكتبت بكراس، الرب معه واللي معاه الرب منصور، يكفي معاه السعودي اللي ما ينعاس، محمد بن سلمان السيف على العنقور، معه زعيم قطر أميرة فوق لاباس، يحييه السوري اللي من الأسد مقهور، بيحييها الملك الأردني كمال عباس اللي ضرب المهربين كضربات العبور، وأردوغان معاه ثقل الجبال كباس، انعزفت قواته ما انعزف طنبور، عزفه يفهم حتى اللي ما به إحساس. معك ملايين الشعب واللي له الشور، معك ملايين الشعب واللي له الشور، معك الشاعر الجابري أبو الوليد قرقماس، معك القبايل والشيوخة والعرعور، معك أبو عمر قويدر سيف براس، معك العذبلي كما ميت الصنبور، عبد الوهاب ميزو من بين كل الناس، أسامة يهدي البال والبال محرور، معك أهل المخاطر ما بهم انعاس، والمهندس وأبو علي باني الدور المطربين واللي يدبك على الراس، وأبو محمد اللي نلكرك شنيور، ودكتورنا الكفو لمزود بإحساس، موفق المسامة اللي ما به شرور، دكتور كما غيث المزن ضد اليباس، موفق المسالمة اللي ما به شرور، دكتور كما غيث المزن ضد اليباس، وحيد بجبوج له تحية الجمهور، دكتور سنان باروده ما هو خراس، دكتور سنان باروده ما هو خراس، وقته مع الرسول اللي ما به غرور، لولاه للحجر الأسود ما أحد باس، وقته مع الرسول اللي ما به غرور، ولولاه للحجر الأسود ما أحد باس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النصر لنا إن شاء الله، إن شاء الله ترجع سوريا مباركة برجالها الطيبين بقيادة البطل الزعيم أحمد الشرع أبو محمد. إن شاء الله أيام مباركة ترجع سوريا كاملة، مي ناقصة ولا شبر واحد. السلام عليكم.